اسمح لي نقول كلمة برك، انا ما رانيش ندخل في عقله ولا في قلبه، ولكن نظن على انه مادام قال صبر ايامات، ماشي صبر ايامات وتوصلوا الادله، صبر ايامات ونشوفوها باذن الله. اكد لي كلامي برك باش باذن الله نبدا نسمن في الخروف كادر. كادر، اعطيني 30 ثانية كادر، نوضح لك واحد الامر باش يفهموا الاخوة برك. انا البارح اللي طلعت مع السيد هذاك ووراني ال profil، علاش رحت نشوف ال profil؟ هما كرياو profil بالتصويره تاع كادر، طلعوه ما هدرش وعاودوا حبطوه. علاش؟ باش يحطوه في العماريه ويطيحوا له، باش يبينوا للراي تاعهم ولا المتبعين تاعهم باللي كادر طلع وحبط وما هدرش. هما هذاك ال profil هما اللي كرياوه، parce que انا كي دخلت لقيته 0000 جديد. تفضل كادر وسمحوا لي جماعة. بارك الله فيك. ال profil هذاك راهم كانوا يطيحوا لي بما وطالع profil سمو كادر 31 معاهم زعما ولعبوها مهابيل. هذا هو كادر، هذا كادر طلع، هاك فاهم، normal. لا، الناس تعرف على كل حال، تعرف ال profil تاعي ويعرفوني ما نطلعش. انا شوف، انا منصة اللي فيها سب روحي ما نطلعش فيها، تشخيص ما نطلعش، الجزائريين ولا مغاربة ولا الاخر ما نطلعش. مسحاله واحدين يطيح لي ليا انا زعما بالوالده. المهم الناس تعرف على كل حال. شوف با petit عمر، الناس يتهم فينا وتكذب فينا وصوالح واقعين، الواقع كاش كاع اللي طلع فيهم قال لهم عطونا دليل، راك فاهم. ومن الصدم ماشي غير هادوك، مانيش نهضر الحوت، الاحشاب الضالة والقطط المتشردة، كاش كاع اللي طلع فيهم دليل. انا من نهضر نعرف بلي الناس تامني. bon، اللي ما يامنش معليش، ثاني من حقه ما يامنش، ما نامنش تكتب من حقه، راك فاهم، parce que ينجم الانسان ما يامنكش، يقول لك هذا مهبول السيد يخلص باش يطيح لك بامك. علاش؟ نجم انسان دوك يقول لك وهذا اللي مد الدراهم باش يطيحوا لك مهبول، علاش؟ انا هذه انا اللي مانيش مستوعبها، انا بروحي مازال ما عرفتهاش هذه، زعما لا ما يامنونيش على هذه، انا بروحي ما استوعبتها. شو انا نفهمك petit عمر يا مات، لان اللي خلص يا مات وينفقر وما يقدرش يكون يخلص، والسيد اللي موالف يخلص غادي يزيد يطلب وغادي تشوفها en direct. واني عجبتني واحد يسترزق على ظهري، يسترزق على ظهري، والاخر ينفقر. انا ما ضريت فيه والو، انا ما ضريت فيه والو. انا مويت وجدت صوالح رمضان دوك بويا هم يوجدوا صوالح رمضان وانا نوجد لهم منا normal منا ونرسل الحمد لله. donc انا ما ضريت فيه والو، هو واحد مستفيد اموال، واحد يخلص في الدراهم ويا ماتوا يتشوموا ويكملوا الدراهم بعد يفطن بعمره. على كل حال شوف بعمره ما عندها لا سكنه لا l'auto لا والو، ويمد في الدراهم شي يطيحوا له واحد الاخرين parce que مناقره. هذا ما كان، parce que هذا ما نجاوبش وما غاديش نجاوب وما غاديش نحل عليك live، وقعد هكا هكا، قعد هكا متشرد هكا، ما نجاوبكش. طيب نسيت تانيك موضوع اخر، موضوع اخر. العصا من الوسط، سياسة تشد العصا من الوسط، انا تشدها بيني وبين كيما نقولوا انسان محترم عادي، والله غير عادي. بنص مثلا انا ومدار هاني ذكرت الاسم، تشدها بيني وبينه ما يطيح وانا ما نطيح، ما تسابو ما والو ما والو. تشد مثلا انا مختلفين، تشدها العصا والله غير عادي، شيء عادي. قال منصتين جزائريتين راهم مقابلين الاخرين راهم الاخر وكل شيء، ما العكس عادي. غادي نعاود نولي الموضوع تاع الخاص. الناس انسان من يكون طالع في منصة مع الاخرين، عيب وعار علينا في en direct نكتب له انزل ولا نزل ونحرجه، الا اذا كنا متعمدين. اذا كنا متعمدين، انا عندي اصدقاء معاهم نكون متعمد معاهم، نكون خادمها انا وياه، ما نكتبش عليك انا وفهيم ذاك النهار خادمينها. كان عند الاخرين نقول له انزل، هادو ما يحترموش، بنعاني باش يعطوه المنصة، باش يعطوه الوقت، راك فاهم. sinon من نشوف واحد مثلا ما عجبنيش التدخل تاعه ولا الاخر ولا نسالها في الخاص، نقول له غير عطيها ولا قول اش نقول نكتب ما نكتب له. اما في وجه الاخرين ولا في قدامهم وكشي ما نقدرش خويا الجزائري نطيح به، نقول له هذاك نزل ولا ما تعرفش، ولا تمارس عليه هذيك الابوية، ولا زعما انت تعرف خير منه ولا ما تعرفش. هذه ما نقدرش نديرها انا في الاخر. اما النخبة والدكاتره كل شيء، ساعة راك ذكرت الدكاترة، هذوك اللي ذكرتهم كاع ما كاش فيهم دكتور، كاين اعلاميين وكاين لا ما كاش دكاترة. نتمنى الجزائريين باش ما نكونوش كيما الجوارين، خطونا بهذه استاذ ودكتور، الا اذا كان استاذ ودكتور تاع بصح. خطوكم من دكاترة واستاذ ودكتور وكل شيء. انا واحد من الناس لست دكتور ولست استاذ، انا TikToker. اكيد لا تبخسوا الناس اشياءها. اللي شقى على الدكتوراه ديالو والدبلوم نتاعو اللي كان دكتور، oui، إذا كان دكتور. اللي شقى عليه، بارك الله كان فيك، اللي دكتور. شقى عليه وجابوه بصحته ونعيطوا له دكتور ولا نبخسه شيئه. ولكن ما انك قصدك تجي عمي عندي لا حافظ لي باتريك. زوج كلمات وانت دكتور، لا لا لا، ما كان حتى دكتور عليا انا. مش دكتور. باتريك كيما انا par exemple. لا لا، انت moustache، دكتور moustache. moustache، واحد سبو قال له يا واحد ال moustache، الله عجبك الضحك. في صناعة. دكتور سليمي، دكتور سليمي، انت سقسيت سؤال، قلت كانوا في المنصة فلان وفلان، علاش ما جبتش عليهم؟ لان ما خالصش عليهم، خالص على كادر، ما جبتش عليهم. كادر، اسمح لي نقول لك هذه في 3 ثواني برك. انا طلع، شوف. هذه يا دكتور سليمي، عاود ولينا نعيطوك دكتور سليمي، شته. ماشي مشكل، العشية نحيه يولي محمد دي زاد 16. الحقاني، اسمك الحقاني. بات عليا، بات عليا، بات. بات، اسكت. بات بات، تكبس لتحت. واش من دكتور سليمي هذا؟ بات عليا، بدل بدل الكاس وطلع بات. بالك ما عندها، لا لا، بالك ما عندها 7 ايام وقيله ولا مش عارف شو. على بالي. هبات عليا، افتح اسمع، كونت. اسمع. دبر راسك، هبات. كانوا هما جزائريين. تمعنا محمد تطلع قالب جماعة. دوك. كانوا، اسمع، انا تاني كاين واحد الاسم تاني والله غير نهضر عليه، ما تزعفوش خاوتيه، بصح حنا رانا des Algériens. هذيك تاع الاسم تاع ابن الجمهورية وابن الدولة وابن الجزائر، او عيب هذاك يا جماعة في المجتمع تاعنا هذاك الاسم. باش نقولوا لكم برك ما تزعفوش منا، ولكن surtout تاع ابن الدولة وابن الجزائر او عيب كبير. واللي حاب يعرف واش معناتها كلمة ابن الدولة يجينا ال privé نقول لك واش معناتها. الانسان ما يتحمسش، انت وليد باباك ويماك، ما راك ابن الجزائر، ما راك ابن الدوله، ما راك ابن الجمهوريه. انا وليد عمار وانت سفيان. وليد الطاوس، كان شاد سفيان، ابن سفيان. الدوله، نعم. سفيان، راك عجبني، راك انا عجبني. نهضرها. والله غير راك عجبني، كمل كمل. نكمل حاجه. كمل هكذاك. نكمل حاجه، نكمل حاجه. شوف اباتي، انت متتبع للطرف الاخر، انت شوية معنا في ال côté اللي معنا، parce que حنا مقابلين ربما petit عمر مقابل جهة اخرى شوية خاطر كاين تيك توك تاعنا في هذا l'algorithme تاعنا منقسم زوج، كاين واحد مقابل غير المراكه كيما حنا، وكاين واحد مقابل تاعنا في الواقع وكل شيء، les complots كل شيء، زعما يعرف ي maîtriser كيما نقول. انت مقابل شوية هاك شوية هاك. راك تشوف الطرف المروكي كان عندهم problème تاع قضية الهويه، راك باتي شفتها شحال من شهر. عنده بزاف وواحد ما اصطاد الفرصه. بارك الله فيك، حتى واحد ما اصطاد الفرصه، لا العكس، بغاو يجيبوها عندنا الموضوع. وانا من الناس اللي ما نحوس باش ما يجيش حنا. علاش يجي عندي انا؟ الجزائر دخلوا في المواضيع الهوية من شحال، من 2001 ولا انا فارينها. ولا من 81، صاي. حوس يجيب لي عندي مشكل اللي انا فاريه يرجعوا عندي، لانه على باله لو يتداول هذاك الامر وكما بدا يمشي عندهم، لو كان يمشي غير شهر شهرين، لو كان طردقت، اقسم بالله ما حلها حلال، والله لا الركيب. دوك حنا فريناها وحدين هاك وحدين هاك وكملت كيما كان وكملت كملت ça y est، والدستور وطق طق والدعوة apaisée والاخر. علاش انايا المنصة تاعي نروح انا نقعد ندخل في حاجة اللي كاملة زعما نقعد غير نبحكك غير زعما باش نبان؟ يا خويا انا ما نهضر لا على العربية لا على امازيغيه لا لا والو. كاش ما نهار انا خلي الناس اللي تقول الاخر، كاش ما نهار شني نهضر على العربيه؟ اي انا نعطيهم هذا التحدي parce que بغاو يديروا لي مناظرات. اعطيني انا كاش من نهار كادر على العربيه. شوف كادر خويا العزيز، نقول لك واحد الامر برك اللي تكرمت وقلت لي باللي يوم شغل شوية منا شوية منا، وجهه نظر تاعك ومشكور عليها على كل حال. ولا خاوتنا كاع، انا انسان نحب ندافع على الافكار تاعي و la propagande نكرهها. لا، من حقك يا عمر. دقيقة كادر، اصلا نفهمك كادر. شوف، انا نحب نتناول الموضوع، نحب نتناول حاجة اللي نشوفها انا ماشي على الناس. دوك انا نشوف زعما موضوع تاع شوقي بن زهره، نشوفوا موضوع اهم لازم ندخل فيه quelles que soient les conséquences، فهمت؟ انت تشوف موضوع واحد اخر. يا عمر، انت t'as pas سامحني. parce que ما طلعش بصوتك وباسمك، انت pas conséquences. لا لا، واش si si، عندي les conséquences، عندي les conséquences parce que مفتوح بال numéro téléphone تاعي، ب l'adresse email تاعي، فهمتني؟ ال compte هذا مفتوح عادي، فهمتني؟ عندي les conséquences وجاوني les conséquences. انا غير راني نقول لك. كاينين ناس اصدقاء. خويا كادر، دقيقة خويا كادر، باش نهضروا غير نقعدوا في سوا سوا برك. انا نشوف المواضيع اللي تكون اهم عندي، انا نشوفها اهم، فهمت؟ كاين واحد اخر بالك ما يشوفهاش اهميه، يشوفها من جهة واحدة اخرى. الله يسهل على كل واحد، ما نحسب حتى واحد. انا شفت باللي شوقي بن زهره راهو يضرب في الجزائريين ويضرب في التاريخ الجزائري. حكمت les publications تاعو اللي كانوا في التويتر، اللي كانوا في الفيسبوك، رفدتهم، درتهم traduction intégrale وحطيتهم، ما عندي حتى اشكال. شفت باللي ماكرون راح للامريكان humilié، حطيته، درت فيديو حطيته، ما عندي حتى اشكال. و j'étais convoqué تاني en plus، y a des gens هنا في ال live على بالهم باللي bon هذا ماشي امر، هذا ما يهمنيش انا، هذا الامر ما يهمنيش، فهمتني؟ انا هذا الامر ما يهمنيش. انا حاجة تهمني الفكرة تاعي اللي راهي في راسي، باللي هذا راهو يدلس وراهو يكذب وراهو يخبط هكذا هكذا. انا عندي ال droit تاعي نحطه بكل احترام، ما نسب، ما نقذف، ما نبدل traduction. حطيت له اكثر من قول واحد 50 tweet تاعو عادي، حطيت له الورق اللي دارهم، حطيت له les interventions اللي دارهم، حطيت له la traduction تاع الهضرة اللي دارها. المهم انا هكذا خادم، تكون اهم جهة المروك نروح جهة المروك. انا في عقلي هكذا تكون اهم في جهة الجزائريين، وهذوك الجزائريين اللي بعثوا لي بين قوسين حاطين روحتهم معارضين. المهم هما معترفين باللي petit عمر هو اللي كسر لهم الحراك، هما معترفين في عظمه كسر باباهم الكبير، فهمتني؟ هما اللي يبعثوا لي l'invitation، وانا ما نتكبر على حتى منصه، نروح كاع المنصات كيما يعرفوني الناس، المنصة اللي تبعث لي نروح ليها، ما عندي حتى ولو منصة فيها 10 انا ونصيب فيها حاجة مليحة نروح ليها باش تطلع. ماذا بيا لو كان يكونوا ناس متابعين تاعي يعجبهم الحال هكذاك. انا نكمل الموضوع تاعي ما بتاع عمر، مش الاشخاص، نكمل الموضوع تاعي. عيش عمر، بارك الله. بالخف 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 بالخف. قلت لك انا والمشكلة في هذه المواضيع تاع الهوية يا باتي، علاش ما نهضرش؟ ما نعرفش. مشكلة كون نهضر غادي نخلطها، راك فاهم؟ ما نعرفش، والله ما نعرف، ما نعرفش، ما نعرفش، راك فاهم؟ انا تهضر معايا، تدخل معايا دوك في موضوع الحقوقي، الحقوق، ما نعرفش، نقول لك ما نعرفش، والله ما نعرف، ما نعرفش. كيما هذا الموضوع تاني تاع الهوية ما نعرفش بزاف، عندي شوية هكا نعرف لي الجزائر هكا شويه، بس ما نعرفش. حاجة اللي عرفتها باللي وما عرفتهاش ça fait longtemps، فمؤخرا انا نقول فيها في ال live تاعك، فمؤخرا باللي جميع les monuments والشواهد على الحضارة الامازيغية كاينه في الجزائر. كنت دايرها في live، كنت دايرها في live، كنت في live. Bon، انا ما نعرفش، بصح عندي la visibilité اكثر من واحد اخرين ولا بغا يدافعوا على قضية هذه، عندي la visibilité. انا في اثناء ال live تاعي باتري، وعلاش publiيت لك هذه؟ انا علاش publiيت لك هذه اثناء ال live تاعي؟ اصبر اصبر، قعدت هكذاك نكبروا، ما شفتهاش. اثناء ال live تاعي واللي هضرت فيه على موضوع الشواهد الامازيغية اللي كاينه غير في الجزائر. شفتها. اثناء ال live حميد مهداوي هذا كتب هذه. شفتها صح ولا غير مباشرة ونسيت شكون هضر عليها في ال live ودخلت، صح لقيتها محطوطة، هذاك وين حطها بعد، يعني كان يتابع. ومن بعد حط هذه. هذه الصورة كانت كاينه متداوله، هذه الصورة عاود حطها من بعد هذه، راك فاهم؟ هذه الصورة كانت متداوله، مش عارف شكون اللي خادمها في الفيسبوك وكلش، الاضرحة اللي في الجزائر وكلش. Donc قادر نخدم بلادي بطريقة خفيفة زعما عاديه. انا ما نعرفش سبحان الله في هذا المواضيع وما بغيتش ندخل فيها باتي، لانني قلت لك هو مواضيع الان راهي مواضيع مروكيه، ماشي مواضيعنا، مواضيع فيما يخص قضايا اخرى تاع الجزائر وكل شيء. انا عندي استراتيجية اخرى ونشوف طريقه اخرى، هذا ما كان في عمر، انا نشوف طريقه اخرى. لا، كل واحد، اسمع اسمع، ما نقدروش نروحوا في طريق وحده كامل، حنا عندنا الهجمات من كل جهه. انا نشوف طريقه اخرى وراني قريب ان شاء الله. اسمعني نجاوب اخي عمي علي، عمي علي، عمي علي، هولاكو زبانا normalement يرجعوا، ما normalement يرجعوا هولاكو ولا هي بالخدمه. قال لكم عمي علي غير نجيب الزرواطه للوهران. التفاصيل. قال لك ولا غير راني جايب الزرواطه لوهران. وانا موضوع اخر، انا نوجد في concept واحد اخر، طريقه اخرى، ماشي قضيه، انا ما راني نوجد في طريقه اخرى تاع liveات وتاع الاخر. على كل حال انا مهم المواضيع تاعي ستكون طريقه، ماشي المواضيع، مواضيع تقريبا هي هي، ولكن طريقه اخرى على كل حال. كادر، دقيقة برك، عندي واحد النداء نوجهه برك مادام ال live طالع شوي. جماعه، الله يجازيكم، منا على يومين كش ما واحد يتبرع لنا بال live تاعو. Bon، ماشي لازم يعطيني ليا ال compte انا، puisque انا على بالك les comptes تاعي ضعاف بزاف، وراح نجيب واحد الممثلة. من وزارة الثقافة. Bon، هذا وجه مألوف، موالفين حتى تشوفوه في التلفزيون. نديروا معاها واحد الحوار، وش هي؟ يشوفوا لنا واحد جماعة تكون عنده le compte تاعو شوية قوي باش على الاقل ما اصبر يا ما. راني هنا، راني هنا، نعطيك ال compte تاعي، راني هنا. اصبر يا مات، نطلعك ونطلعها معنا، اصبر يا مات. إيه. اه يا سيدي، هيا اصبر يا مات ونديروها عند وجه كادر. دقيقة برك، راه وجه مألوف هذا، ماشي كي نقول لك أنا، يعني كي تطلع وتفتح la cam تعرفوا هذا الوجه، فهمتني؟ وتتكلم لنا شوية حتى على les dossiers اللي كامل ما نعرفوهمش، d'accord؟ كاين واحد les dossiers مهمين مهمين، بصح est-ce que درك تقدر déclarer بهم في ال live ولا لا؟ لا، الله اعلم. المهم احنا نجيبوها ان شاء الله ونديروا معها حوار. ندير معاها briefing. عنده استفسار. ورانا كاع. إن شاء الله. غالي. دقيقة قبل ما نفوتوا المايك للأكسل، ومعنا أخويا شاقورة. راك مفرحني يا شاقورة، راك داير خدمة من المقطوع. كادر، نقولها على المباشر وفي ال live، هل ممكن أن نرى يعني كادر ومدارة وبعض الإخوة في live مشترك بإذن الله في الأيام المقبلة وإحنا على أبواب رمضان؟ عايبوني، سبوني، قولوا لي ما دخلكش، قولوا لي كذا، دبروا راسكم والله. اللي في راسي نديرو. عادي. كادر، هل انت في الاستماع؟ ما تقوليش راح لك ال réseau، لانه راني نشوف فيك. هذا وحدي قلت لك. شوف شوف باتري، ممكن جدا، لان مادام بارك الله ما فيك. كاينش الحدود هذيك تاع التطياح وكل شيء، ممكن جدا، ممكن عادي. بارك الله فيك. بعد اذا من هنا، من هذا شوف، ال live شوف، نقول شوف. انه ما صراش السب نتاع الامهات ونقدر لا، لا، نبقى بيناتهم. بارك الله فيك. وما دار انسان محترم كما كدار انسان محترم، وما كان حتى واحد تفتحت له المنصة تاع مدارة باش يسب كادر ولا يسب فلان ولا يسب فلان، وانا نطلع عند مدارة و épingler les commentaires ويتفاعل معايا ونتفاعل معاه، وانسان اللي نحترمه، وبارك الله فيك. باذن الله. خلينا نكمل جمله. قبل رمضان. تفضل. ممكن ان شاء الله بعد ما نكمل l'enquête تاع التيك توك تاعي لجميع المتورطين، parce que بالمباشر وغير المباشر السب ان شاء الله. الحملة اللي دارت عليا، المباشرين والغير مباشرين، parce que ما فاهم يعني من نقص 100 ولا 200 normal. ان شاء الله، ان شاء الله ما كان حتى مشكل. كان مشكل على اذا كل فيها حال. خير باذن الله قبل رمضان في هذه العواشر ان شاء الله نشوفكم في live مع بعض. مبروكه. ان شاء الله، بارك الله فيك، مرحبا بك يا كادر. وكسرت لي القاعده. تشكى ما ربح. مانيش نبغي نطلع، كسرت لي القاعدة باتي، حشمت منك، شكرا لك. مرحبا بك، وحتى شكا ما ربح خويا رياض وال commentaire الزين. عاودها، لا لا، هذه عاودها عاودها. حتى شكا ما ربح، حتى motard ما ربح. Voilà. لا لا، انا ما اسمع اسمع. استنى استنى استنى، نقمعكم ولا نهبطكم كامل. حبس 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 حبس. شوف، انا jamais المتابعين jamais نسميهم اسم واحد اخر. متابعين هذه يبقوا لا لا، خوتي المتابعين، ثم تبقوا متابعين محترمين، سواء المداره ولا الواحد اخر، ولا انا ما نسميهمش بهذه الاسماء اللي كنت تهضر فيها، من حقهم. Non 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 non. لا لا. Non non non. حبس. لا لا، ما خليني نهضرش. نكمل الكلمة تاعي. لا لا. كمل كمل، لا ما والله تلصقليش تيكي. ما ما تلصقليش تيكي. وانا ما تفضل. خليكش تقول كلمة في حضوري. خويا، الناس في اي تاخذوا اي موقف في اي ازمة ولا يبقوا معززين مكرمين ويبقوا محترمين. المتابعين يبقوا محترمين، سواء تاوعي ولا تاع واحد اخر، تبقوا محترمين، وما نسميهمش بهذا الاسم اللي تهضر عليه، وما نقولهمش باللي هذوك الهضرة تاع اللي قال القاطع. انا لا، انا كي نقول حتى شكا ما ربح، اللي خدمها مدفوع بجهة ما وعنده مصلحة ما. انا اللي نقول شكام وزيد نكد عليها بال motard، اللي دارها عن سوء نيه، ما دارهاش على اساس انه كان يختلف معك في الافكار ولا مع فلان ولا مع فلان. نهضر على اللي يديرها خدمة الشيطان، نديرها نهضرها على اللي مربي في حجر النساء وخدمته يدي ويجيب في الحكايات في ال privé، هذاك نهضر عليه. ولكن المتابعين خاوتنا وحبابنا وراهم على راسنا، واللي ما هزكش قبل ما الكتف تهود يهزك الكتف هذا. نسقسيك كادر، قبل ما نهود نسقسيك parce que كاين زوج ولا ثلاثة باتري، كاين زوج ولا ثلاثه، ما كاينش. ارجع، خليني نعم هي. نسقسيك يا Voilà. كادر. حنا رانا نهضروا على 100، لا. لا، سعيدو، ما ديريش فوضى في ال live ديالي، منصة محترمه، اول مرة نفتح live، ما ديرليش أكاديمية. فوضى. En plus اكاديميه. شا كادر، le jour وين كان مليط وكان دكتور دومير وعند هذاك السعودي، هذاك ال compte هذاك انت ما هضرتش parce que الصباح. حل ال live ومنا وطلع كذا كذا. هذاك ال compte اللي فيه pistache تصويرتك، est-ce que انت ما هضرتش؟ parce que انا عاودت سمعتها ثاني كما سمعها دكتور سليمي. Est-ce que c'était toi ou une autre personne؟ محمد، محمد يعني نحيت. الله يحفظك محمد. ربي يحفظك انت. Est-ce que c'était toi ou une autre personne؟ شاك يا حي راه بعيد. راني هنا. شكون هاد السعودي قلت لك؟ واحد سعودي كان معاه مليط وكان معاه دكتور دومير، شكون ثاني محمد؟ وكادر بال pistache. طبيب y avait بيطاري. une autre personne aussi، ها؟ عبد النور طبيب بيطاري. اه، وعبد النور طبيب بيطاري. Est-ce que c'était toi ou une autre personne؟ Parce que انت في ال live هذاك ما هضرتش. والله المشكلة دوك اسمعني، انا مانيش عاقل، انا ماشي منطقي، انا مانيش عاقل. نجم نقول لك ماشي انا parce que ما هضرتش، بصح انا نقول لك حاسبنيش هضرت، حاسبنيش الناس هضرت. مشكلة دوك تما المروكي تما هذا اللي طلع دوك طيح الشهداء، تما الباتري هو سبابه. Voilà، إيه، صحيح. تما هذا اللي طلع طيح الشهداء باتري، باتري هو نحلوا ال live على باتري دروك، نقول لها طيحت الشهداء عندك، طيحوا الشهداء وتحاسبني الاخر. الناس كانوا ربما في حوار، كان دكتور شكون؟ كان دكتور بونيف، الاعلامي بونيف زيد. لا، دومير، دومير وكان مليط، كان دومير ومليط وعبد النور. وعبد النور، وكنت انت بال pistache. بصح انا حاجه اللي بغيت نتاكد منها، parce que راك عاقل باللي كان واحد داير compte واحد اخر بال pistache، راك فاهم؟ وكنا ما مسينا عليه. له انا juste بغيت نعرف est-ce que c'était toi ou pas. اللي طلعوا كان واحد بال pistache يطلع يطيح للناس واقيلا. عند السعودي. واه واه واه. السعودي. واه. كان عنده عامين ولا بالك، بس على كان عنده عام ولا عام ونص ماشي انا. شوف كادر، شوف. صار حكاية عليها عام، même pas عام، هذه اكثر من عام. فكونا خاوتي. لا، لا، رانا في المهم. 2025. المهم غادي نقول اخر هضره وربما غادي تزعج الكثيرين. كاين بزاف الناس شفتهم من يبغوا يهضروا من ما يكونش عنده حجه يبدا pistache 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 pistache. اغلبيتهم هادو كانوا pistache، اليوم يهضروا على ال pistache واغلبيتهم كاع كانوا pistache، كاع كانوا دايرين profil pistache. المشكلة كادر، نوضح لك واحد الامر فقط في 30 ثانيه. انا ما اتصلت بهم. انا كادر كي كنت معاه انا في الاخر قلت له معليش اعطيني دليل انت باللي، parce que هو قال لي كادر سب الامازيغ وكذا، قلت له ماشي مشكل، اعطيني برك الدليل تاعك، اروح نسب انا وياك دوك نسبو كادر، اعطيني برك الدليل. فما عنده حتى دليل. ومن بعد عطاني الفيديو قال لي روح شوفه، قلت له السيد même pas ما هدرش، قلت له هذا ماشي دليل. هو المهم باش يبدا يطيح لك، هذا ما كان كي يبدا خاوتي يطيح. دور عليا من قبيل وانت تشر عليا، راني حطيتها، راني حطيتها. وصلكم، وصلتوا لمسقي هذا اللي راكم تحوسوا عليه. انا كما قال لك بتي عمر، كما قال لك بتي عمر، قال لك كاين اللي ما عندهش شي يهضر يحط تصويره تاع واحد هكا ولا شبه يهضر تاع شخصي. صح. هذا بصح التصويره اليوم كبرت. راني درت طله كي حبطني من قبل la batterie، بصح راني نسالها لك la batterie كي حبطني والاخر ضربت طله لقيتها تصويره كبيرة اليوم، الله يبارك. تاع التصويره تاعي؟ التصويره تاع الناس اللي راهم حاطينهم ويسبوا فيهم. يا normal. زادوني انا معاهم ولا ما زادونيش؟ والله ما شفت، على بالك شغل خطفتها برك هكذا وجست. عندهم attention يغلطوا، راني نقولها لك من هنا، attention يغلطوا، attention يغلطوا، هذا ما كان. دقيقة ونص. اكسر. خداكم la batterie. غلقوا لي مايك نتاعكم وانا نهبطكم، ديروا لي في المشاكل هنا. اكسل تفضل، راني كبرتك دقيقه. اصبر دقيقه، هذه والله ما نفوتها مادام الجزائريين. تفضل 15، تفضل، السلام عليكم. دقيقة دقيقه، السلام. السلام اكسل، دقيقة برك شوف يا جماعه. وقمعوا لما تجيك العياشي الماء نحسب بعد شوف، بعد ايش ندير بيك انت بدو في وجهي، بعد دقيقه لازم بعد لين نقرا لتحت. لا لا، اصبر دقيقه. خوتي سينيالوه سينيالوه سينيالوه، والله غير عنده غير compte واحد، بعد لي. تعرف كيف؟ خلوا لي صاحبي، خلوا لي صاحبي tranquille، خلوا لي صاحبي. بعد واش ندير بيك انا، بعد لي. فاتي، تعرف القصة تاع ال pistache كيفاش جات ولا ما تعرف؟ الناس جبدوا. والله ما نعرفها. نسكت دقيقه. دقيقة نحكيها لهم الناس بصح يعرفوها. دقيقة هذه برك. اصبر. هيا احنا يا اخي السمانه اللي فاتت شفنا السي تبون فتح محطات تاع تحلية مياه البحر. ثلاثة يا. هيا لا لا، فتح زوج ومازالوا ثلاثه. هو دش زوج والثالثة تخد ودا مازالوا تاع ثلاثه. بومرداس، تاع بومرداس. بجاية. والاخرى كيف يسميوها تاع بجاية وتاع الطارف. وتاع الطارف إيه. هي المراركه حبوا زعما يعاندونا، قال لك soi-disant رانا درنا شراكة مع الصين. المشكل وحده قياس الماء، شوف باش داروها، اقرا. بعد له، بعد لك بشراكة صينية مشروع ضخم لتحلية المياه في المغرب بطاقة 548 ألف طن يوميا. شكون عطاهم l'agrément باش يديروا دولة؟ ما فهمتش. اليوطي اللي حدث الله عليه. انا يهضروا على الحشيش ماشي على الماء، يهضروا على الحشيش. ايوا ياكلوا البرطيط هذو، ياكلوا الوحل، الوحل هو اللي يتوزن يا المراريك. المهم صحتكم صحتكم. اكسل سامحنا خويا العزيز، تفضل باش نروحوا للعزيز شاقوره، وممكن بعدها مباشرة نهبط ال live لان نروح نجيب باش نعمر الفريق ولوليداتي. ازربوا شوية تفضل اكسل، تفضل خويا. باتري، مرحبا بك. قبل، اسمح لي خويا اكسل، تحياتي لك سي باتري، شكرا على المساحة والسلام عليكم جماعة. مرحبا بك زهانة، وتحية تحياتي الجزائر ليك. ويرحم الشهداء. وراك تحياتي راك في القلب، ورمضان مبارك الا كان ما تلاقيناش رمضان من مبارك. ان شاء الله. صحيت، مزيان فكرتني، تصوموا بالصحة خوتنا، والله يدخل ان شاء الله يدخل عليكم رمضان هذا بالخير والصحة والعافيه، وتحياتي لكم والسلام عليكم. بارك الله فيك، تفضل. cette fois-ci c'est la bonne. خويا لا باتري، خويا لا باتري. السلام عليكم. خويا ربي يجيب الخير. خلاص المقاطعة، الصحة تفضل والبركة، بتاع ربي عمر. يهنيك، الله يعطيك الخير خويا أكسل، ربي اللي يزيد يجازيك خير، يقاطع الله يعطيك اكسل خير. يهبط، اللي يزيد يقاطع اكسل نهبطوا. يا خويا نبلوكي. بقاو على خير يا سيدي، هاي بقاو على خير، بقاو على خير بالدرع، هاي حسابك، هاي السلام عليكم. صحيت بتاع عمر، يومك طيب، bonne journée. السلام عليكم. خلاص المقاطعات. اللي يزيد يقاطعك والله غير لا باتري، المرة الجاية جي نقاطع الناس عندك. اكسل وصلت الفكرة، ما وصلت كان حتى الفكرة. مشكل. اكسل ما تهضرش. هبط عليا، هبط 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 عليا هبط. تفضل اكسل. نزل لي اللي يزيد يقاطع ال moustache، نزل ال moustache هبط. لتحت، ال moustache كبس، moustache الاشقر. تفضل يا السلام جماعة، عليكم تفضل. الاخوان جميعا. انا ربي يحفظك، انا طلعت على جال الموضوع الاول صراحة، لانه والله العظيم يعني في وقت من الاوقات تدخل التيك توك ما تلقى حتى مواضيع، تلقى اللايفات، بعض الناس فاتحين فارغين شغل، فاتحين لايفات 12 ساعة، 14 ساعة، يعني غير السبان التطياح، ما تقدرش يعني تنحي يعني انا عندي كيتمان بلوتوث، لو كان يخلص البلوتوث ما نقدرش، لازم نخرج من التيك توك، ما نقدرش نسمع، parce que غير السبان والتطياح ماهوش مستوى هذاك، وتعلاق النساء صراحة يعني ماهوش مستوى، وتشوف التطياح يعني نحكي على كل الناس اللي كانوا يطيحوا، وانا ما نعرفش الاطراف ولا كذا ولا كومبلوات ولا نامنش بهذاك الشيء، والناس اللي ممكن هم يكونوا في زوج محترمين ما يطيحوش لبعضهم كما قال الاخ كادر، عنده الحق. يعني الانسان اللي يوصل يطيح لك، انا صراحة انا شخصيا ما نقبلش واحد يجي يدير لي وساطة بين واحد طيح لي بيما وانا ما طيحتلوش، parce que ما كاش تكافؤ باش انا مثلا نروح نسامحه ولا نطلب السماح منه وانا ما درت له والو، هو جا طيح لي بيما، ما كاش تكافؤ. يعني انا انسان ما سبيتوش هو جا سبني في هذه، je suis d'accord معاه. كاين نقطة أخرى، يعني الكومبلوات أنا ما نأمنش بهم، الكومبلوات وهذوك وهذا تابع المنصة هذه ولازم يكون عندك موقف من هذا ولا طلعت مع هذا، parce que كاين بزاف ناس يحاسبك على geste، يجي يقول لك على طلعت مع فلان الفلاني أنت راك محسوب عليه، على أساس ما عارف. نعطي مثال، أنا بمنصات مثلا الأخ قادر، أنا من داك ندخل عنده يكون داير موضوع ما يعجبنيش نخرج، الشهر اللي موراها يكون داير موضوع ندخل par hasard يعجبني الموضوع نتابع، ماشي معناتها انا تابع لفلان ولا تابع الفرتلان، ماني تابع حتى انا انسان، انا يعجبني الموضوع نتابع، ما يعجبنيش الموضوع ما نتابعوش نخرج، هذا ما كان. ومين ذاك عجبني الموضوع نحب نشارك نطلب guest نطلع. يعني ماشي عيب انه الانسان مثلا يحسب الناس على اساس هذا تابع الفلان وهذا تابع الفلان، هذا ماهوش مستوى التيك توك. هذا بينا يعني نكون صورة مليحة، الصورة تاع السبان وهذيك انا ما نحبهاش صراحة، ما نحبش نبانو ان ناس يعني كجزائريين انه يطيحوا ويسبوا الناس. الشيء الثاني اللي حبيت نحكي عليه في موضوع الامازيغيين، انا ما شفتش ال live اللي راكم تحكوا عليه تاع هذا السعودي ولا، لكن انا شفت واحد السعودي واكيد يعني كلكم تعرفوه، كان داير concept، ال concept تاعو الوحيد انه يسب الامازيغ ويطلع des Algériens هذوك المعاديين وهذوك اللي كمعاديين الامازيغ عندهم عقده من القبائل والشاويه وهذوك يطلعوا يسبوا، يطلع زوج ويخليهم يتسابوا بيناتهم ويبقى قاعد. واحد ما هضر عليهم. نعم. واحد ما يهضر عليهم، سبحان واحد الله. ما حكى عليهم، ما كاش اللي حكى عليهم، ما كاش اللي حكى عليهم، وما كاش اللي قال لهم، ما كاش اللي دا موقف، وما كاش اللي فتح live à part واحد عمي المختار الوحيد اللي دا موقف. اسمح لي. وقالها. اكسل، كيفاش يحكي عليه؟ تفضل. وهو اللي الفوق في راس الهرم، هو اللي يسربي لها من جهتين، اللي يسب العرب ويسب القبائل. هو بعد باش تفهموا من الاخر، هو بعد اي مش قضية منصة وتيك توك وورده وكذا. يا جماعه، الامر اكبر من ذلك بكثير، c'est plus vaste و c'est plus important و c'est plus dangereux واخطر مما نتصوره، لان نقولوا هكذا نهضروا خطاب تيك توكي وكذا. راه من الفوق اللي شغل فيهم في زوج واحد واحد. انت لما يخرج عليك وزير الحكومه، وزير الاتصال يقول لك رانا عندنا تقارير تقول باللي 9000 وكذا وكذا، راهي بروباغندا من كل جهات، من كل جهات. يبقى زيروا روحكم معنا خوتنا، وما راناش نقول لكم باللي انا خير منك، نفهم خير منك ولا لا. راني نقول لك كي نغلط نروح في ال privé، هذا ما كان. تروح تسبني ولا تفتح عليا live في ال public، راك معاهم من الاخر، راك محسوب معاهم. ما تحكي لي ما نحكي معاك. وانا قلت لك مرة اخرى، زيد نعاودها لك، ما راك مسجل معايا في ال carnet de famille، ما راك تعمر لي الفريغو، ما راك مخدم فيا، ما راك حاكم عليا السما، ما راك حاكم عليا الاكسجين، point final. انت راك حاط روحك في خندق، تخندقت، ربي يسهل عليك. ما تفتحش عليا live، خرجها طيطي. الا ما عندكش الشجاعة انك تخرجها وتقول انا ضد التوجه نتاع بلادي وانا راني معارض لكذا، ما عندكش الشجاعه، tu portes pas tes coucounettes. ماهيش مشكل ديالي، ماهوش المشكل ديالي، ماهوش مشكلتي، وماهوش مشكل يما، ربي يحفظها ويطول في عمرها، بس الزبل على وجهك. تفضلوا خوتي، بارك الله فيكم، وسامحوني نزيد نقاطعوا يهبطني. دقيقة نكمل الكلمة خويا la patrie، الله يرضى عليك، وسامحوا لي الإخوة، ممكن طولت عليكم، سامحوا لي. شي ثاني اللي قلت لك، هادو الناس ما كاش اللي حكى عليهم. الوحيد اللي شاف ال live ودا موقف وحكى عليه في ال live تاعو عمي المختار، هو الوحيد اللي دا موقف من هذاك الشيء وقال هذا الشيء عيب وما يشرفناش وما يمثلناش. يعني شوفوا المنصة اللي دات الموقف، كم تعرفوها، يعني كلكم تعرفوها وتعرفوا عمي المختار ومعروف على كل حال. يعني الشيء هذا المشكل انه يا بارك الله يا فيك la patrie يا والاخوان جميعا، انه هذو الناس يعني يوصلوا حتى البريفيات ويسبوا الناس على اساس guest. انا من ذاك ندخل اللايفات، بعض اللايفات هذوك المعاديين، انا نقول هذا live نقاش، ندوموندي guest باش نناقش، على اساس الاسم برك نتسب في هذاك ال live ونتسب في ال privé، واوصف باني بلغاري، واوصف بكثير من الاوصاف، يعني ما نقولوهاش خير parce que عيب. لا يعني لا لا، هادو ما الجزائريين تكسرش فهمتش أنا. راسك على بالنا الجزائريين راه فاهمين. كاين خمسة ولا ستة تاع الناس برك ما لقاوش وين يسترزقوا، عندهم لقاو registre commerce هكذا حبوا يحيوه، ولكن الشعب الجزائري محل زيد يدخل معاهم في اللعب، مستحيل تسمع. مفاجاة اخرى، هاد الناس اللي يهضر عليهم اكثر ومشكور لانها ما يقول لك ما يعجبنيش موضوع ما نتبعش قاعد. السلام عليكم، نهار اللي يعجبني نتبعه. تحية لك. هذه هو هذا راه فاهم كاع التيك توك. انا نعطيك مفاجاة اخرى، هاد الناس اللي يهضر عليهم اكسل ثانية ما يحلوا عليا لايفات ويديروا عليا les memes وكلشي، ومعروفين جماعه، كاع معروفين. سبحان الله، تفاهموا تلاقاو هاد الناس ثانيك مشكله، ام يحلوا عليا اللايفات ولا يديروا عليا les memes. هاد الناس ثاني هذه اللي تدوخك، النقيضين ما عندهم problème معايا، لانني واحد الوقت ملي كانوا يحلوا اللايفات هذه وكيتكلموا هاد المواضيع، عمري ما رحت عندهم ال live تاعهم، ومخليه ال live ب 8 و12 و26، ما كاينش اللي يشوفهم. كون عيني كون عاونتهم، وقفت تما لعبها نهضر المروك وكل شيء، هاك فاهم. عمري ما رحت عندهم، وراهم عارفينهم هنا، كاع الناس عارفينهم، ما غير ضاربيننا هنا، كاع عارفينهم، هاك فاهم. كامل عارفينهم. عارفينهم. كامل أنا. شكون هادو ثاني كانوا ضدي ويديروا les memes تاع الرايس ويديروا، فاهم، هادو الناس. خلي يديروا يبقاو memes، معليش. ولا سبحان الله. معليش. ولاو سبحان الله، البارح لو البارح كانوا بين قوسين زعما يضربوا في الهويه، اليوم سبحان الله ولاو ملاح. التاريخ راه يسجلوا الجزائريين ما ياكلوش من والديهم. المهم انا ما نكذبش عليك، انا المحتوى تاعي سيكون ما نهضرش على الجزائريين، ما نقدرش نهضر على المواضيع بزاف باش ما نهضرش parce que يكون عندي الارشيف كاع، عندي 3 جيجا، 3 téra تاع ارشيف. اسمح لي شكورا نقول كلمة برك. كاين واحد الاخ، واخ عزيز عليا وخويا، نعتبره خويا، بعث لي واحد الرساله، قال لي بعث، قال لي ضحكنا البارح على بنت الملكة والياس، قال لي ضحكنا بزاف البارح. تحياتي وتفضل شكورا، اسمح لي. بارك الله فيك، merci beaucoup اكما. Bonne journée، الله يعاونك، يومك طيب. الزعيم شاقوره محبوب الجماهير، تفضل. السلام عليكم، ربي يحفظكم. وعليكم السلام. شاقوره محبوب الجماهير، هاد الايامات يفتح في منصات، دار سؤال واحد، راح يظهر لي الظاهرة نتاع محمد راضي الليلي نتاع الصحراء الغربية راح تتعاود مع شاقوره. ما كان حتى مروكي يقدر يجاوب على السؤال تاعو. ديروا له abonner يا المراركه، يا الجهابده، يا الدكاتره، وشوفوا باذن الله تجاوبوا على السؤال تاعو. راه اخترع لكم سؤال لا حول ولا قوة الا والله، بسيطوا به. تفضل شاقوره، واللي يزيد يقاطعك هبطوا. لا لا، normal. شوف اخويا la batterie، انا والله غير ماذا بيا ربي يصفي القلوب على كل حال. والله ما نتمنى حتى جزائري يسب جزائري ولا زعما شغل. Donc par exemple قادر كان يمد تسمى شغل انت تقعد تالب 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 فيه، شغل تشتت له الافكار، شغل تلعب له على ال moral، شغل toujours تخليه ي redoubler. فاهم كيفاش؟ حنا نتمناو كاع، كي قادر كي الجماعة كي كذا فلان فلان، ما من الناس اللي راهم يسبوا في الجزائر ربي يهديها. وشنو كاينه حاجة la batterie، اقسم بالله اقسم بالله اقسم بالله غير الوقت المناسب باش ماشي ننقضوا على المراركه، خاطر شوف راهم بيناتهم، راهم حاشاكم كي الكلاب يتضاربوا، ولازم نستثمروا في هذا الشيء، خاطر حنا لو كان صرا فينا واش راه صاري فيهم والله ما يراطيو. هذيك التدوينة تاع أبرنوس، تاع المشاكل، تاع سب المرأة المغربية، وحتى normalement هذا ال sujet أنا ما عرفتش كيفاش نتصل ببونيف باش نعطيه واحد les détails هكذا باش يستثمر. هما اللي خطره جبدوه، قال لك علاه تحديتوا بونيف وحنا عندنا هادوك الناس في بلادنا. فاهم كيفاش la batterie؟ Bien sûr، bien sûr. اللي حبوا surtout. قول لي، انا عندي اتصال مباشر مع بونيف في الواتساب. ايه، تاع التدوينه هذيك وتاع بوزبير وكذا، قالوا لهم وعلاش تحداو في بونيف وحنا عندنا الخماج هذاك اللي دارها في 2013 وقيل ولا هاك سمحتوا بها normalement هذيك التدوينه. ايه صح، التدوينه تاع الخليجيين والمشارقه وكذا وكذا. ايه، تاعنا نصف المرأة مدفون والنصف المرأة النصف الآخر مرهون للشرقي والغربي. للشرقيه. هذيك حنا ما هضرناش عليها هذيك، normalement بونيف علاه خلاونا يستثمر البوزبال فيها. خلاونا ما لا. خلاوناش يا شاقوره. على بالي. ما على خلاوناش. بالي. درك انا نفتح live، انا نفتح live، واش راح ندير؟ نطلع 20 30 واحد يشوفوني، اش راح ندير؟ فلان يفتح، واش راح يدير؟ الغالب هذا ما عطات، هذا واش كاين. كاينه منصات الكبيرة لازم نستثمروا فيها وندعموها. ما راهيش راح تخرج من الصف يا خوتي، ما راهيش عدوى الوطن. لو كان جزائري او ما ياكلش ودنو، كيف هذاك اللي عنده 200 الف ولا 300 الف متابع راه ياكل من ودنو؟ تسمى راك تسب في المتابعين هذوك كامل وفي الذكاء نتاعهم وفي العقل نتاعو. هذوك ما يعرفوش، غير انت تعرف. كيف فهمونا كيف درتوا لها هذه؟ تفضل لك هدر. والله قال لك كل شيء شاقوره. mais جات مرحلة زعما vraiment باش ناخذ كل شيء، حنا ما اغتنمناش الفرصه. وما نكذبش عليك، كاين عناصر وما نقدرش نسموا الاسماوات بالطريقة تاعهم هذيك. كاين طرق هذيك تاعي تاع كادر، كاين طرق تاع ديك زابانا ولاكو تاع شاقور، هذيك الاستفزاز هذاك. ما نكذبش عليك، surtout هاد ال période كانت تكون جد فعاله. ما درنا والو، on a rien fait، ما درنا والو. Mais bon، donc انا ما نكذبش عليك، حاولت درت فيديو بالك شفتوه له البارح فقط، ما ذكرتش التدوينات، قلت له غادي نلها لك البارح. اللايفات المروكيه كلها ما حاطين تصويرتي، مانيش عارف لا شفتوهم ولا ن publier هم لكم هنايا، نوريهم لكم دروك انا هنا sur place. Publie، publie ترى، publie ترى شوفوا. اه شفتهم شفتهم كادر، شفتهم. تخيل هذه المنصه، تخيل هذه المنصة هذه ضد ابرنوس حاطين تصويرتي. والمشكلة الغريبة استغلت الزوجة هذه المنصة مع ابرنوس ضد كولاغي حاطين تصويرتي. هاو شكون اللي يحضر في اسمع، واش هي الحاجة اللي نحطوها في الحلو ونحطوها في الماء ونحطوها في الملح؟ واش هي الحاجة اللي نحطوها في قلب اللوز ونحطوها في الطاجين؟ هي الملح. كمل. هذه بدون ما نتكلم على اي لاخرين، نكمل. هما راهم Parce que شاقول نفهمك، parce que البعض الجزائريين مازال ما على بالاش باللي التيك توك تاع شنو، وحنا مجرد des profils. انت من تشوف كادر هذا ما تخطيك من الشخص كادر وشاقوره، هذا c'est un profil يساعدك ما يساعدكش، ما تحوش على هذاك الاسم لانك ما غادي تناسبه، ما غادي تصاحبه، ما غادي نحل معك. انا حانوت alimentation تاع 20 مليون ما حلاش معك، راك فاهم؟ انا تقول لي شاركني في حانوت نبيعوا المعقوده، ما غاديش نشاركك، ما غادي نناسبك، ما غادي نتصاحبوا، ما غادي والو. انا كل واحد في طريق. خطيك من اسمي، خطيك من شخصي، خطيك من هذا شاقوره وهذا باتري. هذا c'est un profil algérien يقدر يكون من يكبر شوية تولي منصة والسلام عليكم تستعملها. هذا مكان ما غادي نولوا نساب، ما غادي نولوا صحاب. كاين ناس parce que علاه تم يشوفوك في تيك توك، يعني انا ما كذبتش عليك باتري شاقوره، بزاف les Algériens اللي هنا تشوفهم خوتي. لا ماشي normal كي راني شوفوا لي، دقيقة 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 دقيقه، وكاين واحد داير compte نتاع هولاكو بعث لي، قال لي طلعني، ما عرفتوش est-ce que هو ولا اللي عنده حسابات بزاف. سمي يكون هو. امي معايا. يكون هو سمي، اسمعني. 383 oui. يكون هو، اسمعني، هولاكو، قلت لك هولاكو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال قال نزغرت يو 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 صاحبي جا. زغرت الرجال يطيروا البارود ولا يزغرتوا؟ ويعطيه انا ويعطيه. شاقوره فما ان شاء الله. عقل عقل تاع شاقور عقل. شاقوره فما ان شاء الله. اسمعني شاقوره، دوك خطيك من شاقوره واسمه ما غاديش يناسبك. تساعدك في ال live تاعه، دعمه بالتكبيس تاع باطل خير ما تقول لها رد لي من بعد، parce que تقدر تقول لها ردي تسلكش cadeau ولا ما تساعدكش. يا خويا bloquer. لا كثر عليك، كل خطا يدير لك حاجة ماشي شايبه bloquer، لان هذا ماشي صاحبك، انا ماشي صاحبك اخويا، parce que اش راح عيطوا له كبرانات. انا خرجت من ال live، تكوبات الهضرة ولا واش؟ لا عيطوا له. لا عيطوا له كبرانات، عيطوا له كبرانات. باتري السلام عليكم، طلعت عند خويا. عليكم مرحبا، كي راكم دايرين؟ شتك ديال ال live طلعت عند حبيبي. مرحبا مرحبا بك. خلونا نقول جملة ثانية، جملة ثانية باتري. انا جهلني من يكون واش درت له؟ حلي تصوير. خليني نقول تاليه، خليني نقول تاليه باتري، ونطرح سؤال هذا للمتابعين. حط تصويرتي ودايرني زعما يهضر عليا بالاحترام، زعما ما يطيحليش، هو مهم يوجه في الناس باش يدمرهم عليا ويقول لك نسال فيك، ومن يطيحوا لي بما ما تسالش فيا، ومن يطيحوا لي بما ما تسالش فيا، تما تسال فيا صح ملاح، تسال فيا من يطيحوا لي بما علاش ما تروحش تهضر ما تسالش فيا يا خويا، ما لقيتكش في الصوالح الاخرين مش قاعد تسال فيا، انا ما تسال فيا ما سال فيك، انا مجرد منصة تيك توكيه، انا ماني منتخب، ماني نمثل كاش وحدين ما والو، انا نمثل روحي منصة تيك توكيه نتحاسب وحدي والسلام عليكم. المنصة تاعي جاية، اللي ما عندهاش profil معرف ما يطلعش بوجهه، ما كان لا دير demande عندي خوتي، نقولها لكم من دروك، نخاف عندي 200,000 متابع. والله الوقت المناسب انا على بالك. شقورة تفضل، شقورة دير انا ما نطولش، تفضل. والله يا جماعة كاين اللي يتذكروا فيهم على بالك، ابرنوس راه يضرب في الجماعة هذيك بكادر وبونيف وكذا، وهذوك يضربوا دائما تسمى نشوف بونيف كادر فلان هادو انتم اللي راهم بيناتكم، هذا يضرب هذا يكريزي هذا بالجزائري، يليق انتم تستثمروا، ارمي كلش موراك او هولاك، وان شاء الله يولي الجماعة يولوا واستثمروا في الشيء اللي راكم فيه. هذه هي خاوتنا، ولما تلاقينا الصحة رمضانكم والسلام عليكم. السلام عليكم. merci beaucoup، ربي يحفظك. السلام عليكم. اصبر اصبر اصبر، شكون هو يهدر؟ ناني عندك دقيقة ولا قول واش عندك، لأنه ما نطولش ونغلق ال live. تفضل. أنا باين نقول غير حاجة واحدة. تفضل ناني، مرحبا بك العزيز. باين نقول غير حاجة واحدة، علاش ولاد بلادكم كي يشوفوهم يضربوا هكا يهضروا عليهم ويهضروا ما يوقفوش معاهم، لا يطاكوهم والمغربيش يقولوا لا. انا هذه باين نفهمها. ديروا له abonner، هذا يدير les vidéos شابين مسكين هذا jeune. علاش انا باين نفهم علاش درو كيما كادر كي هكا يطلع يهضر ما يدعموش، لا يهضروا فيه هضرات كاع ça va pas، واحد يجي عايره واحد يطيح له، بصح كي يجي هكا ابو الجن يهضر ولا بارك الله فيك استاذ. انا هذه باين نفهمها. الحاجة اللي غادي نقولها لكم الله يرضي عليكم، نقصوا الشيته والله العظيم، والله نقصوا الشيته، وقفوا مع ولاد بلادكم. ما راناش في وقت انا باش تجي طاكي لي واحد ولد بلاد يروح يدمرك عليه، وغدوه تروح عند ابو الجن ولا تروح عند واحد اخر مروكي معارض تقول له استاذ. كل حاجة عطوها بلاصتها. نبيل ربي يحفظك. كل حاجة عطوها بلاصتها. راني غادي نديرهم l'attaque بالايدن بارك ça y est VIP. انا mode. خويا، وراك وعندي مفاجاة لك. انا استاذ كي نبغي نقولها، انا استاذ كي نبغي نقولها لولاد ولد بلادي اللي راه يهدر عليا، اللي راه يهدر على البلاد، اللي راه مشرفني، هذاك هو نقول له استاذ. بصح انا ماشي نروح عند معارض انا مغربي نجي نقول له واه انت استاذ، نجي عند قادر انا نطاكيه نهضر فيه. هذه بين نفهم كيفاش، والله العظيم هذه فهموها لي. ربي يحفظك، كلمة قيمة في الصواب خويا ناني. هناك شوف، انا نبلغ لك الرساله، نبلغ لك الرساله. عمي علي، عمي علي قال لك ترجع ولا والله غير نجيك بالزروطه الوهران. عمي علي راه يبلغ لك السؤال وقال لك لازم ترجع urgent urgent urgent. La boîte تسلم. راني شكرا. انا هولاكو رسالة عمي علي سجلتها وتكنسلها لك، اقسم بالله العلي العظيم. طلعت عمي علي انسان كبير والقادره وكل شيء، وكاين ناس كبار تاني عيطوا لي كل شيء. La patrie طلعت خويا كشتك داير live، طلعت نسلم عليك، توحشتك خويا العزيز سعيد خونا ما على باليش محمد معنا خونا السلطان نبيل قادر حبابنا. طلعت نسلم عليكم، هذا ما كان غير طلعت نسلم على خوتي، والصلاة والسلام على اشرف المرسلين. ما كان تحياتنا لهناك، بارك الله فيك. لا لا لا، قارعوا une promesse، قارعوا كيف عامل عليك بلا مسكين يهضر هضره. انا قطع لي قلبي، قول حاجة لعمي علي. هذا هضره بزاف، انا على طلعت. لا قال لك طلعت رجال وهران. واه. راك فاهمني؟ انسان كي تشوف انسان كبير ما شاء الله وكيسموه يطلع عندك ويبغيك وكيسموه تطلع دير له الوجه. فهمتها ولا ما فهمتهاش؟ فهمتها، بصح il attend une promesse عمي علي. promesse خليها تنقى، كي تنقى نولو. صاي تنقات، رانا هنايا، صاي راه نقاها la patrie اليوم، الله يعطيه الصحة la patrie الى خليها تنقى، كي تنقى غاية خويا نحبسو حنا. انا انسان، انا عمري بعد، انا انسان عمري ما درت حاجة ولا طلعت كسمو، انا حياتي وانا غير مع المراركه، عمري ما دخلت في جزائري وكل شيء. هذا السب الامهات والصوالح وكل شيء والاعراض والسب القتل في كاع الصوالح اللي ما كانش تردهم فينا. مالكم خوتي؟ الديليه تاع الشيطان وما فيش هاد الصوالح، الشيطان شيطان في الديلي تاعو ما فيش. كي تسمعوا تهضروا على بنادم ما ندوخ على بالك، c'est pas normal. حشموا على رواحكم، ما طيحوش للرجال بماتهم وهاد الصوالح وكل شيء. حشموا حشموا حشموا، ماشي سهلة. انا واحد من الناس ما نسمعش في حقي. خليها تنقى، والصلاة والسلام على اشرف المرسلين. من بعد la patrie خوتي، بارك الله فيك. بارك الله فيك، ça fait plaisir العزيز، الحمد لله كي راك بخير، ونتمنى ترجع في اقرب وقت. الناس راهم يدومونديو. عندي رسالة نوجهها لحميده. حميده راك مطلوب عند ال live نتاع شاقوره، راك مطلوب في live شاقوره en urgence. بارك الله فيكم، تفضلوا خوتي كلمة كلمة. سلطان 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 السلاطين اللي يفتح المايك يهبط. علاش يا سيدي normal. انا راح نهبط ال live، بقى لي 5 دقائق ونهبط ال live. عمر السلام عليكم، هذا ما عندي. حنا ما راناش نسترزقوا من ال live، حنا عندنا ما عندنا حتى مصلحة في ال live. اقرا التعليق تاع ميصاليس patrie، اقرا التعليق تاع ميصاليس، اقرا ميصاليس يدير مسكين كثريه على الجهة الاخرى. انا jamais طلعت ولا حليت live طيحوا لي بما اولاد الذين هاي ولا ميصاليس ما نعرفوش صوته. انا واحد الناس نعرف اللايفات، نعرف les vidéos ديالو في يوتيوب نتاع الضحك وكذا، سبوا له يماه وماشي مراركه، هو يدير فيديوهات على مراركه. علاه يسبوا الجزائري مثلا؟ علاه يسبوا الجزائري ويسبلوا يماه؟ هنا تفهم باللي الفوق اللي قاعد يخدم في الجهة هذه والجهة هذه هو واحد، ومصلحه تصب في نهر واحد، هي التفرقة تاع الجزائريين، ويقعدوا مسيطرين على هذه المنصة اللي ما زالت هي القلعة الوحيدة للبروباغندا المخزنيه. انا عندي حصان جراي يجيب لي حقي، كي نميزي عليه على نروح انا نميزي على بغل من الاخر. تفضلوا خاوتي، سلطان تفضل. والله فرغت الساحة زعما، شا داروا؟ ما داروا والو. انا والله ما يدوروني بهاد اللايفات تاعهم زعما السبان. تشوف في حومتك، في حومتك كاين، في حومتك كاين بوزبال هكا تتمنى يجي missile يضرب في دارهم يقتلها غير هو. كاينين هاد الافات هادو ما في الواقع زعما، ماشي غير في المواقع زعما. ما توقعش انت بلي كاع التيك توك الجزائري يكون ناس ملاح ويكون يشرف ويكون كاينين هاد المرضى هادو. بالك هاد السيمانتين هادي شفت واحد على بالك شي الحاجة مليحة. شوف كاع اللي فيه مرض بان في هاد السيمانتين. كاين واحد الناس والله ما كنت كاع نعرفهم ولا ما نسمعش كاع بالراسه تاع والديهم، jamais يطلعوا في كاز، jamais يديروا فيديو، زعما اغتنموا الفرصة هكا يطلع غير باش ينشر السم تاعه. وكاين واحد اخرين تاني كانوا يبانوا لي شوية عقلانيين ثاني، بانوا على الحقيقة تاعهم. ça fait plaisir ثاني كيما هكا كي تصفى ثاني مليحة. غدوه كي يجي يدير عندي يدوموندي كاس ولا نكتب له نون ميم زيد جي عندي. هذه هي الكلمة تاعي. شكرا la patrie، ça fait plaisir كي حليت. بارك الله فيك، ça fait plaisir. المهم الخلاصة اللي خرجنا منها، لا اللي يسب الامهات، اللي يسب ام واحد راه جاب السب لامه. باذن الله نشوفوا العودة بقوة من خوتنا اللي قاعدين ياثروا وعندهم حضور وكاريزما وعندهم مواضيع ماشي تبهليل فقط، اللي قاعدة تاثر وقاعدة تمد في النتيجه، ماشي غير قاعدة برك تحكم ال guest وتفتح live فقط باش تجبد على الجزائريين وتبخس الناس اشياءها. باذن الله نشوفوا واحد التقارب من عند الاخوتنا اللي عندهم تاثير. وشفنا يعني بارك الله فيك خويا كدار، انت اللي مديت un signal de positivité، وان شاء الله نشوفوا مع الاخوة الاخرين. وباذن الله قبل رمضان يكون فيه هذاك كما يقولوها le contact يرجع، على الاقل ال contact يرجع والقدر يبقى كما كان ومازال وراح يكون باذن الله. وهذه هي، وبارك الله فيكم خاوتي. انا سمحوا لي والله العظيم غير راني مع الباب، بعد راني مع الباب تاع الخدمة. وحكمت والله العظيم كلمة ونحبط، معليش كلمة فقط 30 ثانية. ها ليه تعيش، الله يسترك. شوف انا كي لقيت هذاك السيد داير live وحط تصويره تاع كادر وهولاكو هذيك الاخت، طلعت اولا باش نقول له المراة الجزائرية خط احمر. ثانيا طلعت نهضر الحقيقة فقط. ما انا ما نعرف لا كادر ما نعرف هولاكو، يعني شخصيا ما نعرفهمش، نعرفهم غير في تيك توك. وطلعت نقول كلمة حق برك باش الناس ما تقولش باللي نتايا راك تقى لهادو الكادر وهولاكو. لا لا، مجرد يعني راي محترم وقلت حقيقة فقط. وربي يحفظكم وصحة رمضانكم، ونتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله. السلام عليكم. انا نشوف. شكرا لكم جميعا. باغلاق الساعة كما قالت لك سامبيغ ننزل. على كل حال خلينا الطرف الاخر اللي هو الجار المملكة السويد، خليناهم tranquilles بفضل وحدين من تاعنا des Algériens. انا ما نكذبش عليك، انا من نشوف الناس تسب لي ما j'ai plus ال moral لا نحل live لا. شوف راح لي ال moral باش نحل live، من بعد راح لي زاد هود هذا، من بعد زاد هود ال moral، ما وليتش ندير les vidéos بزاف. bien sûr bien sûr، عزيز عليكم bien sûr. نقول لك التالية تاع ال moral، والبارح قلتها والله العظيم ما راح لي ال moral، مانيش نتفرج les lives algériens. اي زاد. قادر عندي لا لا لا. ما يغرقه. البارح live واعر صاحبي، فيه هذوك اللي فيه الياس وجايبين les Algériens وكل شيء قابضينه. والله العظيم ماشي ما كانش عندي ال moral تاع نطلع، ما ولاش عندي ال moral تاع باش نتفرج، ما تفرجش خوتي les Algériens. صح، سب الامهات يعني ما كان حتى حاجة فوق اللي ماشي عزيز عليهم، هذيك حاجة واحدة اخرى. احنا امهاتنا عزاز علينا، احنا والله غير امهاتنا عزاز علينا. كيما قالت لك صاروخ اللي هبط صاروخ فما مش هذاك، والمتابعين زادوا بزاف مع التالي. زادوا اللهم زيد وبارك. يسب الام تاع قادر ولا تاع اي واحد. خوتي. merci beaucoup mon frère، السلام عليكم. السلام عليكم. بارك الله فيك. صحة رمضان. نبيل صحيتو، يعطيكم الصحة. والله غير سمحوا لي، اقسم بالله راني في الباب تاع الخدمة. السلام عليكم، يومكم طيب جميعا. شكون هذا retiré؟ هذا terminé، terminé maintenant.